حاجه. اللهم صل على النبي. يا حاج الحمد لله على السلامه، الحمد لله على السلامه، الله يكرمك. ايه دي؟ مرجعه بقى كمان. والله طول عمري بقول عليكي ست مدبره. والله والله. انت خدت 1000 جنيه من الظرف زي ما قلت لك؟ خدت الظرف؟ لا اله الا الله. الظرف دي المرتب يا حاج، ده المرتب كله. لا والله. ودي اللي باقي من المرتب؟ ليه يا حاجه اشتريتي ايه؟ حاجه رمضان؟ مع كل سنه وانا طيب وكل حاجه، بس ده يعني انا قابض اول امبارح يا حاج. يعني ما عادش فيها الا 200 جنيه. لا والله. اشتريتي فانوس للبنت الصغيره؟ لا والله. حبيبه بابا حلو. هي عارفه يعني ايه رمضان ولا فانوس؟ ما تكون طلعنا الخشب اللي جوه يا حاجه وشاليته شويه وحلو وخلاص. لا اله الا الله. واي مصاريف وخلاص. يا حبيبه بابا ابعدي والنبي عن الحيطه شويه عشان لو اتكسر انا هكسر. الله يكرمك. حاج هو بكام البتاع اللي في ايدك دي؟ 300 جنيه؟ لا والله. شاري لها فانوس ب 300 جنيه؟ ما يغني يا حاجه ولا ما يغنيش؟ يعني هتفرق؟ لا اله الا الله. يعني يعني مش هينفع يا حاجه، مش هينفع يا حاجه. ده 200 جنيه. ده حماده هيجي يسرقهم دلوقتي وخلاص، وهنقعد بقيه الشهر كده مال. لا اله الا الله. ايه الهم اللي احنا فيه ده؟ ازيك يا حاج؟ حماد كل سنه وانت طيب. وانت طيب يا ابني، وانت طيب. انت عايز 200 جنيه بعد اذنك. 200 جنيه؟ ليه يا حماد؟ خير. انا جبت زينه رمضان. زينه رمضان؟ انت جبت زينه رمضان؟ اللهم صل على النبي، اللهم صل. انت عارف ان في رمضان اصلا؟ امال؟ لا اله الا الله. ما حدش طلب منك يا حماده. امال فين يعني؟ انا مش شايف. لا اهي. لا حلوين يا ابني. وايه لا دول ب 200 جنيه. دول ب 200 جنيه؟ يا حماده ده انت فكيت اللي العيال مركباهم في الشارع، مش علينا. ده انا شايفهم الصبح. يعني مش كده. وبعدين يالا انت بتطلع مصلحه في حاجه رمضان؟ انت قلبك جاحد يا جدع. انا مش عارف انت ايه دي. لا اله الا الله. كل سنه وانت طيب يا حاج. وانت طيب يا عم. خلاص بقى بلاش شحاته. ده انت رخي. ايه دي؟ امسك يا حماده. طبعا مفيش حد هيستعمل اللي انت جايبه ده. و100 جنيه مشي الدنيا. ابوك بقى وبتدلع عليك. معلش كانك يعني سهلت والله عشان خاطرك بس. امشي منين نروح بيعهم لامك بقى تاني. وانا عارف اللي انت. يا حاج ما تشوفي لي حاجه كده شغاليها من بتوع رمضان كده نتفرج عليها، يعني حاجه متابعاها ولا حاجه. دي ايه ده؟ مدح؟ لا شغاليه بدل متابعاه شغاليه عادي. اكيد ذوقك حلو يعني. ده ايه دي يا حاج؟ بتكلموا كده ليه؟ لا اله الا الله. ده رعب في رمضان. اللهم صل على النبي. طب ممكن نفتح النور او نوطي المزيكا دي؟ او ده الموسيقى الوحيده هترعب يا حاج. لا اله الا الله. لا ده بيمشي على الحيط. ده ممكن نبقى نشوفه الصبح مثلا، او تتابعيه لوحدك انت. دي اصل انا ماليش في لا اله الا الله. ايه دي؟ حاجه انت مش كنت جنبي دلوقتي؟ صلي. ما تصلي كده يا حاجه. يعني ده انت كنت هتصلوا عليا يعني. لا اله الا الله. استغفر الله العظيم يا رب. انما يا حاج عدي الله يكرمك. عدي لا واطفي الهباب اللي انت مشغلاه ده. استغفر الله العظيم يا رب.